عليكم يا حبايبي. يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة، ويجعل الأيام المفترجة ديت عليكم بالخير انتوا والأمة الإسلامية كلها وولادكم، والناس كلها تبقى مبسوطة، وربنا يحقق آمالكم ويسعدكم، ومحد يتحوج أبدا لحد أبدا. ربنا اللي يرضينا كلنا ويخلي ولادكم وينجحوا يا رب، وتصوموا الايام ديت، وربنا تصوموا رمضان وتعيدوا وتروقوا. ربنا يسعدكم يا رب، ويحقق امالكم، ويفرجها على كل مكروب وعلى الناس كلها يا رب، ويرزقنا جميعا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، والمتابعين بتوعوا دول احسن ناس في الدنيا، ربنا يخليهم. والنبي تابعوا لي بقى، عايزين الفيديوهات تعلى بس كويس. بصوا يا حبايبي، اللهم صل على حضرة النبي. ربنا رزقني بايه عليه افضل الصلاة والسلام. ربنا رزقني، شوفوا لقيت كنز النهارده اهو. لقيت البيضة اهو كتير خالص مستخبي جوه، هم بايضين بقالهم يعني يجي شهر ولا اتنين. النبات اللي لقيت دول كانوا قطعوا من السقعة، وبنتي ما بتجيش تجيب بقى عشان السقعة. بس لقيت مرة واحدة جت جابتهم وقالت لي يا ماما لقيت دول. قلت والله الا موريهم للمتابعين بتوعي وعامله فيديو اهو. ربنا جاب لي كنز اهو في قلب البيت، هم يعني 20 بربيه ولا حاجه. فيا رب يعجبكم وتربوا زينا فراخ بلدي، وربنا يسعدكم. والشوكه حلوه عليا اهو، لقيت اهوت 40 بيض الحمد لله. ما اعرفش بتوع يومين بتوع ثلاثه. المهم لقيناهم، قلت لقيناهم بنتي لقيتهم في الاوضه هنا، في الاوضه بيتوهوه، بيبودوا في الاوضه ديت ودي، ويبودوا ورا الباب الخشب ده اهو. هنا اهو العشتين بيبودوا ورا الباب الخشب وده اهو، وورايا هنا في العشش ده اهي الاثنين دول. وجبنا لهم النهارده دش، مفيش عيش نبله، الجو وحش ما رحناش اشترينا، فقلنا جابت لهم دش ذره بس مطحون يعني، وحطته له. فقلت انه بدي اعمل معاكم فيديو البيض. الخير اهو، وش الخير على رمضان، الخير على وشكم انتوا اهو. فيا رب تربوا انتوا كمان، ويبقى عندكم بيض وشويه كتاكيت كده، بس تفهم ما يطلعوا وتتسلوا، تذبحوا الضيوف وتسيبوا البنات يبودوا له. ولاد ابني ما ابوش كان ضايقهم يجي يا عز، مش هيجوا ولا يا عباس. هوريهم الفراخ بقى، بنت هتوريكم الفراخ اهي، دول اللي بايضينهم. ويا رب تعودوا لرمضان ده بالخير، وتعيدوا وتروقوا، ويجعلوا رمضان حلو على الأمة الإسلامية كلها والعالم كله. وربنا يسعدكم ويسعد ولادكم وولادي يا رب، ويحقق امالكم، ويحوش الساعه ديت بقى. احنا موتنا، انا من الساعه دي قاعده خالص نايمه على السرير. النهارده ما قدرتش حتى اقوم اطبخ اي حاجه واصورها. قلت هعمل فيديو، هات البودي، لقيت ده بايظين، قلت لها هاتوه نعمل عليه فيديو، لان مش قادر اقعد ولا اصرف طول واطبخ. البنت عملت لي الاكل وجابته على السرير، ورقبتي وجعاني وباخد مضاد حيوي عشان تعبانه، عندي بارد وصدري وتعبانه على الاخر. فيا رب رمضان بقى وعايد بقى ما يحصليش حاجه. يبقوا افتكروني يا حبايبي بالفاتحه لو جرى لي حاجه. هو صور لهم الفراخ ده يا عزه بقى، بينقروا في الدش اللي عزه بنت حطته لهم. بيحط لهم بقى البيض ده، يحطه في الخلفيه في الاول. البنت هتصور البيض. اقول لكم مع الف سلامه يا حبايبي، يا رب يعودها عليكم بخير والامه الاسلاميه كلها، وتعيدوا. وعقبال الفيديو الجاي اما اشوفكم، سلموا لي على اولادكم وعلى نفسكم. مع الف سلامه.